الفرن اللي عم نشتغل فيه حاليا صار له سنوات عم يشتغل بنفس الآلات والمعدات، فعندنا باستمرار في استهلاك بالآلات والمعدات. معظم قطع الغيار أو التجهيزات اللي بالفرن بحاجة لتغيير.